طبعا المنطقة كلش وعره وما ننصح العوائل تجي هنا، بس الشباب المغامرين يقدرون يفوتون لهاي المكان. وهذا الجمال كله موجود بالمقداديه بدياله. اللي يقول ما عندنا شيء، انا اللي يمي وصلت العطر هسه. يعني احنا ما نقدر نعطيك. 100%. هو تيجي يقول تجرب هذا الموضوع ثلاث مرات بكميات مختلفة. يا فيلم قصدك؟ ابو الحسن. موضوع العطر فكرته، انا اشوفه كلها فكرته. على شيء. نجربه يمك، قصدي اسمه نشوفه. راح فتحته يعني؟ اي، بعد تشنك على شيش. بالخير، انا جبت له تشوب. ناخذ فد لقطة نخلي العالم يمي. قسم من الاراء يقولون هاي كهوف عثمانيه، بس العثماني ورا ما بحثت على موضوعهم ما مشتهرين بناء الكهوف، فممكن الموضوع يكون اقدم، يعني عندك الفترة الاشورية كانت تبني كهوف، او ممكن الموضوع يكون حديث، انه تابع الى فترة الانجليز، ممكن يعني تابع الى سكان المنطقة. هذا كله موجود عندنا، لكن الاضواء ما مسلطه على هذا الموضوع، قلة يندلون هاي الاماكن. هاي وعوره المكان، هاي شوفوها. استاذ محمد، راح اخذ لك لقطة. يعني احنا اضطرينا نخلي السيارة بذاك المكان، تشوفون السيارة ايش قد بعيدة، خلينا السيارة هناك واجينا مشي بهذا الطريق كله وهاي الصخر، يلا قدرنا نوصل. ايش مكان؟ لو جايبين غدا ويانا احلى صير. انا قلت لك، بس انت ما محسب ايش مكان. لا، شفته ذاك اليوم بالتصوير. بس ما متوقع جمال. يخبط شوف. بالحقيقة ما متوقع هيك جمال. مستحيل هالهدوء هذا وهالطبيعه. هي تعتبر نزهه. اكيد اخذت لها. اي شيء بيه تصوير وطلعه خارجية هو نزهه. يعني الريحة مالته تقوى اكثر. اقوى. عطوه تتعتر. هسه انا حنشرها يم الناس ما تعرف شنو دا يصير. ف الناس دا دا تقول. يصير. انا اريد اسوي عطر على طريقه سومريه. حلو. عقد. يعني ما أبغاكم غير شغله. محمد محتواه تاريخي سومري اثري، هاي التفاصيل. تراث، سياحة. تراث. آثار. سياحه، اثار. شو اسمها ال brand مالتكم؟ ابو الحسن، ما عندك شيء هنا؟ تفاصيل اخذت لنا اياها، التفاصيل الصغيرة. صار تنظيفهم. كملت كل شيء؟ كملت كل شيء. شو بقى عندك؟ بقت عندنا بس المهفه مال جدي. مال أهم شيء جدي. هاي. هذا من حتى طلع. اذا شغل. ونسه وتغيير جو. هي الونسه اهم شيء، اهم شيء تطلع فانت تتونس. شلون تختم ونستك بدون مسبة بعدين؟ رحم الله والديك. شلون؟ شو تسوي؟ تنظف وراك. هاي احسن عشتي. فقره، والفقرة الاخرى والله. انه تطلع من جو الروتين مال البيت بالسفر. دخلنا للمكان لقيناه هيك، طلعنا وهيك. كملنا. رتبت وضعك. اهم شيء هاي عندي. اهم شيء هاي. ايش قد عمرها؟ يعني اقل من 200 سنة. والمهفه مال جدي لا تنساها. إيه الشنطة دي؟ العب بيها ابو زبراي، طم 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 طم. وينها مالت العودان؟ زين، هاي مو يستخدمون بيها عودان؟ لا، هي هيك. لا والله. اخرج جد تصور منك. تن. هذا البطل، بطل عبد الباسط. انا اصور اني.